هل أنت مشتاق لسوريا؟ أنا بعتبر حالي صرت رجل في غزة. ليس أنت عايش في غزة لك فترة زمنية وأنت سوري، هل أنت ندمان إنك عشت في غزة وجيت على غزة وتركت سوريا؟ ولا 1%. طب ممكن تشرح لنا كيف لقيت غزة بالسنين اللي عشتها؟ غزة حلوة، يعني ممكن الناس برا يشوفوها مش حلوة بسبب الحروب هيك، بس غزة من جوا بتجنن، شوارعها، أهلها، ناسها، بيوتها. هل على الأمانة أنت مش ندمان ولا 1%؟ ولا جزء من 1% كمان. طب إيش علمتك غزة بما أنك أنت سوري ونزلت على غزة؟ أنا بغزة كبرت يا أحمد، يعني أنا كنت جاي من سوريا لسه يعني طفل. أنا بعتبر حالي صرت رجل في غزة. الله الله. طب عندي سؤال لك، هل أنت مشتاق لسوريا؟ أكيد أكيد يعني. حاسس إيش مالك؟ أنا فعليا فلسطيني نص سوريا. الله حي سوريا وناس سوريا ورجال سوريا قليل.